بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. سورة القيامة وهي من القرآن المكي. يقول الله تبارك وتعالى في أول السورة: لا أقسم بيوم القيامة. هذا قسم من الله تبارك وتعالى، يقسم بيوم القيامة. ويوم القيامة هو اليوم الآخر، سمي بيوم القيامة من أسماء هذا اليوم يوم الدين، وذلك أن الناس يقومون فيه لرب العالمين سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: يوم يقوم الناس لرب العالمين. وقال النبي: يقوم الناس في رشحهم إلى أنصاف آذانهم. يعني يقوم الناس لرب العالمين في هذا اليوم قيام الذي طوله 50,000 سنة في رشحهم، يعني في عرقهم، حتى يصل العرق يعني بعضهم إلى أنصاف أذنيه يقول. فهو يوم عصيب عظيم، وقد يعني بشعه الله تبارك وتعالى وحذر منه وأخبر بتهاويله وشدته في آيات كثيرة من القرآن، لأن هذا أكبر نذارة عظيمة، كقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فهذا يعني وصف هذا اليوم. ويقول الكافرون هذا يوم عسر، وكان يوما على الكافرين يعني عسيرا. فهذا يوم شديد عسر. هنا قال الله جل وعلا: لا أقسم بيوم القيامة، أن هذا يوم عظيم، والله تبارك وتعالى يقسم به لعظمته وتهاويله وما يكون فيه يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم قال جل وعلا: ولا أقسم بالنفس اللوامة. يقسم الله تبارك وتعالى بالنفس اللوامة. قيل اللوامة التي تلوم صاحبها على التقصير، تلومه. ذكر الله تبارك وتعالى النفس في مواضع من القرآن، ذكرها يعني في حال الطيبة، النفس طيبة، وذكرها في حال يعني الخبث، وذكرها في حال يعني هنا اللوامة. فقال: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فذكر يعني النفس بأنها المطمئنة، وهذه نفس أهل الإيمان، فإنها خلاص اطمأنت إلى ربها سبحانه وتعالى. هنا قيل النفس اللوامة أنها نفس تلوم صاحبها على التقصير، يعني إذا قصر العبد
تلومه هنا، تؤنبه وتخاطبه من داخله لما قصرت في هذا الأمر، أو إذا وقع في معصية فهي تؤنبه. وهذه نفس على طريق الهدى، على طريق الهدى والخير التي تلوم صاحبها وتحركه هدية. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني الإثم ما حاك في الصدر وتلجلج في النفس أو في القلب وكرهت أن يطلع عليه الناس. فكأن المؤمن تلومه نفسه عند الإثم، ويرى أنه يعني أن هذا الأمر إثم فيحوك في صدره ويتململ منه وينفر منه لذلك. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. قال جل وعلا: أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. يحسب، يظن، يعني هل يظن الإنسان، هذا الإنسان الكافر، أن لن نجمع عظامه، جمع العظام ليستوي وقد تفرقت وأرمت. وكان هذه مقالة الكفار في أن الله تبارك وتعالى لن يعيدهم، لأن عظامهم إذا تفرقت في الأرض بليت وتفرقت في الأرض، فمن يستطيع أن يعني يعيدها مرة ثانية؟ فكانوا يستعظمون هذا. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم. من هذا؟ مو سؤال للاستفهام، إن هذا الاستبعاد. قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وقالوا أي الكفار: إذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد. إذا ضللنا في الأرض، ضلنا فيه يعني ذابت أجسامنا في هذه الأرض وتهنا فيها، كما تقول العرب: ضل السمن في الطعام، يعني أنه تفرقت أجزاء السمن في الطعام فأصبح ما يمكن أن تخرجه مرة ثانية. وقالوا: إذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. تضم ديت ونبعث خلق جديد بعد أن نكون عظام ورفات. والرفات هي يعني العظام التي يعني قد فتت وانتهت. فقول الله: يحسب الإنسان، وهذا الإنسان الكافر، أن لن نجمع عظامه. ثم قال جل وعلا: بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بلى، يبين الله تبارك وتعالى قادرين. الله سبحانه وتعالى تكلم عن نفسه بصيغة الجمع لأنه الرب العظيم سبحانه وتعالى، على أن نسوي بنانه. وتسويته تسوية الخلق، يعني إعادته كما كان، وتسويته. والبنان الأصبع. وذكر الله تبارك وتعالى للبنان يدل على أنه يعني من أعقد أكثر يعني جسم الإنسان تعقيدا في البناء وخصوصية له. وإلا مثلا ما ذكر مثلا الجمجمة أو ذكر عظام أخرى، بل ذكر البنان. وقيل بأن البنان بالفعل هو يعني أكثر أجزاء الإنسان حكمة وأسرار في الخلق. فإن الخيوط المتصلة التي يعني خيوط العصب التي تتصل في الأصبع وتحركها، واختصاص بنان الإنسان بهذه التجاعيد الموجودة في الجلد، والتي علم الناس بعد ذلك أن كل يعني هذه التجاعيد، هذه الرسوم الموجودة في طرف البنان لا يشتبه أصبع في الإنسان مع أي أصبع آخر، وكذلك لا يمكن أن تتطابق بصمة الإنسان في كل الوجود في إنسان آخر. وهذه من قدرة الرب تبارك وتعالى الهائلة على الخلق والعظيمة، كيف يوجد رسم في كل أصبع، في كل طرف أصبع، لا هذا الرسم لا يتطابق مع أي بنان آخر من ملايين الملايين الملايين من البشر. ما يمكن يتطابق هذا مع هذا. فيكون هذا كذلك دليل معجز على القرآن أن الله ذكر البنان وفي هذه الخصوصيات التي يعني خصوصية البناء. فيمكن إعادة مثلا فخذ، عظمة الفخذ مثلا إعادتها وصياغة مثيل لها،
أما إعادة عظام البنان وتركيبه على هذا النحو فهو أعقد أكثر، يعني جسم الإنسان، أكثر عقد الإنسان ومفاصل الإنسان تعقيدا من كل يعني ما ركبه الله تبارك وتعالى في هذا الكيان. فيكون قول الله تبارك وتعالى بلى قادرين على أن نسوي بنانا، يعني حتى هذا البنان الذي هو يعني أدق الخلق في الإنسان الله قادر على أن يعيده كما كان تماما ببصمته الموجودة بكل شيء فيه. ثم قال جل وعلا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يعني الكافر هذا إنما يكفر فقط لفجوره، وليس لأنه فقد دليل ولا يعني عنده قضية عقلية منطقية بالفعل تحيل يوم القيامة وتمنع البعث، لا، وإنما الإنسان يريد أن يفجر، يريد أن يسير في فجوره غير عابئ بشيء. وأما التزامه بالدين فإنه يضبط عمله وحركته ويجعله يسير في صراط الله، في صراط مستقيم، ويؤمن، والإيمان تكليف، وهو لا يريد هذا. هذا الكافر لا يريد هذا، يريد أن يتفصى من كل هذا وأن يخرج من كل هذا وأن يسير في فجوره غير عابئ بشيء. بل يريد الإنسان الكافر ليفجر أمامه، ليسير في فجوره لا يعبأ بشيء. يسأل أيان يوم القيامة، يسأل مستهزئا أيان يوم القيامة، بعيد. أيان ما قال أين، وإنما أيان يعني من استبعاد أن يقع يوم القيامة. يسأل أيان يوم القيامة يعني هيهات هيهات لما توعدون، يعني أن هذا أمر بعيد لا يمكن تحقيقه ولا وقوعه. قال جل وعلا فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. صور الله تبارك وتعالى هنا حال هذا الكافر المعاند الآن الذي يجلس والشمس مشرقة والأرض مستوية وكل شيء يعني أمامه مستقر على حاله، فيقوم يفجر ويعني يسير في تكذيبه وفجوره غير عابئ بشيء. لكن عندما سيتبدل الحال يوم القيامة إذا برق البصر، وبرق البصر يبرق البصر عند هذا الانفجار المدوي الذي يهدم هذا العالم. وخسف القمر، قمر يخسف، هذا يذهب نوره وضوءه دي. وجمع الشمس والقمر، يجتمع الشمس والقمر يعني أنه يلتصق بعضهم ببعض، فديت لا انفرط العقد. هذا العقد وهذا النظام الذي كان يضبط كل يعني جر من أجرام هذه السماء في مكانه ينفرط. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت. وقال إذا يعني إذا النجوم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت، فالكواكب تنتثر يصطك بعضها في بعض. وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت، خراب لهذا يعني العالم المشاهد. وجمع الشمس والقمر يعني في هذا الحال الشديد العظيم يقول الإنسان يومئذ أين المفر. يقول الإنسان، هذا الإنسان الكافر يومئذ في هذا اليوم العصيب الذي لم يصبح فيه يعني شمس في مكانه ولا قمر في مكانه ولا هذا في مكانه، وين يهرب؟ أين المفر؟ أين يفر من هذا الهول الذي هو يعني قد أحاط بالسماوات والأرض؟ أين المفر؟ قال جل وعلا كلا لا وزر. كلا يعني لقوله أين المفر، ما في مفر. لا وزر، لا وزر، ما في. الوزر هو يعني الملجأ أو مخبأ يعني يهرب إليه صاحبه ليختبئ ويختفي. لا، كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. إلى ربك لا إلى غيره سبحانه وتعالى. يومئذ المستقر، مستقر العباد.
يعني قرارهم وقيامهم ومكوثهم ووقوفهم إنما إلى الله تبارك وتعالى الذي يحاسب الجميع، ويحاسبهم جميعا في وقت واحد، كلهم، كل واحد يخاطبه ربه تبارك وتعالى، فكلهم إلى الله تبارك وتعالى، والجميع إلى ربك سبحانه وتعالى. وقول النبي صلى الله عليه وسلم إلى ربك، قول الله لنبيه إلى ربك، هذا فيه ربك الذي آمنت به والذي ترتكن إليه، وهذه قوته وهذه عظمته سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. ينبأ يخبر، والنبأ هو الخبر العظيم. يومئذ في هذا اليوم ينبأ الإنسان، كل إنسان بما قدم وأخر. فالله تبارك وتعالى يعرض له كل عمله، يقال له اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، لم تفعل كذا وكذا في يوم كذا وكذا. وينبأ كذلك بأن تشهد عليه حتى حواسه، يعني تشهد عليه يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. وقال جل وعلا وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. الأرض التي كان يسير عليها ويعمل معاصي وفجوره عليها تشهد عليه يومئذ، تحدث أخبارها بأن ربك أوحى له. تحدث الأرض أخبارها، تقول فعل علي كذا وكذا يوم كذا وكذا. فإذن سينبأ الإنسان بما قدم وأخر، إما ينبئه الله تبارك وتعالى يعني إخبار مباشر، ألم يأتيك رسولي فبلغك وآتيتك مالا ويعني أفضلت عليك فما قدمت لنفسك. وإما إن الله تبارك وتعالى يعني يعطيه كتابه وينبأ بما في هذا، ويقرأ كتابه ويعرف الذي فيه. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه. ويقال للكافر هذا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيب. وإذا أنكر فيستشهد عليه، تشهد عليه يعني أعضاؤه، تشهد عليه الأرض التي عصى فيها، كل هذا يشهد عليه. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بما قدم يعني من عمل قبل أن يموت، وبما أخر كذلك وراءه من عمل. فإن الإنسان يؤخر، بعض الناس طبعا تؤخر يعني الشر، فمن دعا إلى ضلالة كان له من الوزر أو عليه من الوزر مثل أوزار من اتبعه لا يعني ينقص من أوزارهم شيئا. وكذلك من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من اتبعه لا ينقص من يعني من أجورهم شيئا. فهذا ديت كل واحد ما قدمه من العمل وما أخره تأثر فيه، يعني كان هو من نتيجة عمله، كله سينبأ به. يومئذ ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. ثم قال جل وعلا بل الإنسان على نفسه بصير. أقام الله تبارك وتعالى كل إنسان على نفسه ليكون يعني يبصر على نفسه فيكون مسؤول عنها، يعني أنه مسؤول عن نفسه ويعني قائم عليها. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره، ولو ألقى معاذيره يوم القيامة، قال ما شفت ما رأيت أنا ديت غفلت، فأي عذر يعتذر به عن أنه لم يؤمن بالله تبارك وتعالى ولم يتبع طريق الهدى ما يقبل. ولو ألقى معاذيره لا تقبل، فلا يقبل من كافر عذر. فيومئذ الكافر مهما قدم من عذر فإن الله تبارك وتعالى لا يقبله، لأن الله تبارك وتعالى قد أعذر إلى الخلق بالبلاغ. قال رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. ويقال له أولم نعمركم يعني أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، يعني ألم تعمر في الدنيا وتبقى فيها ما يكفي، ما هو وقت كافي للذكرى، وجاءكم النذير الشيب ينذرك والرسول ينذرك.
وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. ثم قال جل وعلا لرسوله: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل عليه القرآن في أول الأمر كان يعالج من التنزيل شدة، فكان إذا جاءه الوحي فيقوم يحرك لسانه به مع الوحي حتى لا ينسى منه شيء، حتى يحفظه بيده. فالله تبارك وتعالى قال له: لا تحرك به لسانك، أي عند الوحي، لا تحرك به لسانك لتعجل به، لتعجل بقراءته قبل أن يقضى إليك وحي. إن علينا جمعه، علينا جمع هذا القرآن في صدرك، علينا على الله سبحانه وتعالى أن يجمعه في صدرك فلا تنساه. ثم فإذا قرأناه، يعني قرأه الملك عليك، فاتبع قرآنه. اتبع قرآنه يعني أنصت إلى قراءة الملك، امشي معه فأنصت له. ثم إن علينا بيانه بعد ذلك، يعني علينا أن نبينه لك، وهذا البيان اللي هو وحي من الله تبارك وتعالى ليعلم الله تبارك وتعالى رسوله ما الذي يريد الله تبارك وتعالى بخطابه. هذا كلام ابن عباس رضي الله تعالى عنه، وأن النبي كان يعالج من التنزيل شدة، فكان يحرك لسانه صلى الله عليه وسلم مع الوحي. ثم قيل له ديت: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، لا تعجل به أن تقرأه قبل أن يقضى إليك وحده. هنا قال الله جل وعلا: لا تحرك به لسانك لتعجل به. لتعجل به أي لتعجل بقراءته قبل أن ينقضي، بل انتظر حتى تنقضي القراءة. إن علينا على الله تبارك وتعالى قال جمعه وقرآنه. جمعه قال ابن عباس في صدرك، وقرآنه أن تقرأه بعد ذلك يعني على لسانك كما أنزله الله تبارك وتعالى. فإذا قرأناه قرأه الملك فاتبع قرآنه. فاتبع قرآنه، اتبع يعني قراءة القرآن. ثم إن علينا بيانه، أن يبينه الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم. والنبي قد جاء ونزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. والبيان لا شك أنه بوحي من الله تبارك وتعالى، فالقرآن وحي الله إلى رسوله، والبيان كذلك. البيان إنما هو بيان الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم. ثم قال جل وعلا: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. هذه الآيات اللي ولو بل الإنسان قول الله إن لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه، جاءت في سياق يعني سورة القيامة على هذا النحو، وكأن هنا الآيات هنا مقتطعة بين يعني سياق السورة الذي يتكلم عن يوم القيامة وما يكون فيه ونقاش الكفار فيه وتحذيرهم منه، ثم موعظة من الله تبارك وتعالى في آخر السورة: كلا بل تحبون العاجلة. مناسبة هذا مجيء هذه الآيات تذكير الله تبارك وتعالى رسول: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. أولا فيها تذكير بأن القرآن هذا من عند الله تبارك وتعالى، أن هذا القرآن إنما هو من عند الله تبارك وتعالى وليس من عند النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. ولا شك أن جمع القرآن في صدر النبي هو بذاته معجزة، فإن هذا القرآن مع ما فيه من التشابه اللفظي، تشابه الآيات بعضها بعض، تشابه لفظي غير يعني التشابه في المعنى، فإنه يحتاج إلى حذق هائل ومهارة هائلة في حفظه، ويعني مداومة على هذا الأمر حتى يحفظ. فكيف والنبي أمي صلوات الله وسلم لا يقرأ ولا يكتب ولا يرجع إلى كتاب، كيف كان يقرأه في المرة الواحدة ثم يقرأه أصحابه، تأتي عليه الآيات فيقرأه إياها، ثم يقرأ بهذه القراءة لا تتغير ولا تتبدل.
فحفظ النبي للقرآن إنما هو في ذاته من أعظم الأدلة على أن هذا القرآن من عند الله تبارك وتعالى وليس من عند النبي صلوات الله والسلام عليه. وقول الله هنا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه، تذكير العباد كذلك بأن النبي كان يعالج من القرآن شدة، وأن الله تبارك وتعالى أخبره بأنه سيجمع هذا القرآن في صدره، وأنه هو الذي سيجعله يقرأه على هذا كذا سليما على لسانه، ثم إنه سبحانه وتعالى هو الذي سينزل عليه الوحي ببيانه. فيبقى النبي صلى الله عليه وسلم يعني بحفظه للقرآن وبشرحه له آية من آيات الله تبارك وتعالى، ويبقى أنه يعني آتيه من الله تبارك وتعالى وليس منشأ لهذا القرآن من عند نفسه. الأمر الآخر يعني لعل أنه في نزول هذا الوحي كان النبي يحرك يعني لسانه، فأنزل الله تبارك وتعالى عليه هذه الآيات تذكير. ثم قال جل وعلا لهؤلاء الكفار كلا بل تحبون العاجلة. كلا إضراب لما هم عليه من يعني التكذيب والعناد، وبيان علتهم كذلك في التكذيب أنهم يحبون العاجلة ويذرون الآخرة. وهذا من من ضعف الفهم والعقل، بل من ضياع العقل. تحبون العاجلة، العاجلة الدنيا وأنها عاجلة هي المعجلة الآن قريبة، وتذرون الآخرة والآخرة باقية، والعاجلة مولية ذاهبة هاربة، ما هي ليست ماكثة. فقال جل وعلا تحبون العاجلة مع ما فيها من النقص، أنها ناقصة ووقت المقام فيها قليل، وهي منغصة بما فيها من المنغصات، فهي لا تصفو لأحد، بل لا بد فيها ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هي فيها الخير والشر، وعمركم فيها قليل ومتاعها زائل. وتذرون الآخرة، تتركون الآخرة، والآخرة فيها النعيم المقيم الذي لا ينقطع، والنعيم بكل أنواع النعيم، نعيم في الصحة، العافية، النضارة، السرور، كل ألوان السرور والحبور، لباسه أهل الجنة، دورهم، قصورهم، بهجتهم، ففيها كل. فكيف يفضل تفضل هذا على هذه؟ ثم إن الآخرة فيها هذا النعيم المقيم، وفيها العذاب المقيم كذلك، وفيها العذاب المقيم الذي لا ينقضي ولا ينقطع. فكيف يليق بصاحب العقل أن يحب هذه العاجلة ويركن إليها ويذر ويترك الآخرة، فلا يعمل للهروب من النار ولا يعمل لدخول الجنة؟ هذا لا شك أن هذا ضياع عقل، مع أن هذا حق يقين، والخبر فيه جاء من الله تبارك وتعالى رب السماوات والأرض. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. ثم أتى الله تبارك وتعالى بشيء مما في هذه الآخرة فقال وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. وجوه أهل الإيمان أهل الجنة يومئذ ناظرة. النضرة هي البهاء والجمال والوضاءة، فهذه ماء الحياة تجري في وجوه أهل الجنة بما هم فيه من السرور والسعادة والحبور وكافة أنواع النعيم الذي فيه. فوجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، أعظم وأشرف وأعلى ما في الجنة من المتاع رؤية الرب تبارك وتعالى. وهذا الأمر إن شاء الله سنأتي إلى تفصيله في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.